برضو الجهاز ما اشتغلش ليه؟ عشان لازما انا اللي اجي اشغله اهو. اديت له نبضة وشلت تاني. هي دي فكرة الدائرة. هنشوف الرسمة مع بعض عشان ما اطولش على حضراتكم. اهلا بكم يا اصدقاء في قناة رزق الالكترونيات. النهاردة ان شاء الله هنشوف موضوع مهم جدا جدا. لو انا طبعا عندي جهاز في البيت والكهرباء جت عليه وقطعت وجت تاني عليه، ممكن تبوظه. طب انا عايز اتفادى حاجة زي كده. يعني انا عايز لما الكهرباء تقطع وتيجي الجهاز ما يشتغلش الا لما انا اشغله. لازما اعمل دائرة. طيب الدائرة دي هنشوفها مع بعض في الفيديو. هنشوف الاول الطبيعي وبعد كده نشوف الدائرة. الطبيعي اللي بيحصل ان ده هنعتبر ان اللمبة دي هي الجهاز اللي انا هشغله. تمام. طيب دلوقتي شغلنا كده. تمام كده الكهرباء موجودة والجهاز شغال. تمام. لما الكهرباء بتقطع ادي اللمبة بتاعت المشترك فصلت والجهاز فصل عشان الكهرباء قطعت. لما الكهرباء بترجع تاني ايه اللي هيحصل؟ الجهاز بيرجع يشتغل تاني. طبعا انا مش عايز كده. احنا عايزين ايه؟ عايزين ان لما الكهرباء ترجع تاني الجهاز ما يشتغلش الا لما انا اشغله. طيب هنعمل الفكرة دي ازاي؟ من خلال الدائرة دي هنحتاج 2 شاحن، وهنحتاج ريلي، وهنحتاج فيشنتاية. وطبعا ده اعتبرنا ان الجهاز اللي احنا هنشغله او الجهاز اللي احنا عايزين نحافظ عليه هي اللمبة بالدواية دي. تمام كده. هنبدأ نعمل ايه بقى؟ هنشوف مع بعض الفكرة وهنشوف الرسمة في الفيديو ان شاء الله. تمام. هنبدأ نعمل ايه؟ هنبدأ نوصل الشاحن ده كده في النتاية دي. تمام. وهنبدأ كده نشغل الكهرباء. طبعا لاحظ معايا لمبة المشترك عشان طبعا لما اللمبة بتطفى يبقى مفيش كهرباء، لما اللمبة بتنور يبقى فيه كهرباء. طيب هنبدأ نشغل الكهرباء كده. كده الجهاز اشتغل معايا. هبدأ اشيل الشاحن ده كده من الكهرباء. تمام. وكده هنعتبر كده الكهرباء موجودة اهي. هنعتبر ان الكهرباء راحت. هنفصل كده. كده الكهرباء راحت اهي. تمام. هترجع الكهرباء تيجي تاني الجهاز ما يشتغلش. هنرجع كده نشغل الكهرباء اهو. كده الكهرباء جات معايا. تمام. والجهاز ما اشتغلش. ما اشتغلش ليه بقى؟ عشان الدايرة دي. تمام. هبدأ اديله نبضة كده وهشيل الشاحن تاني. كده الجهاز اشتغل معايا يبقى انا كده شغلته. تمام. هبدأ افصل تاني الكهرباء واشغل. برضو الجهاز ما اشتغلش ليه؟ عشان لازما انا اللي اجي اشغله اهو. اديت له نبضة وشلت تاني. هي دي فكرة الدائرة. هنشوف الرسمة مع بعض عشان ما اطولش على حضراتكم. هنركز مع بعض في الرسمة عشان ما نتوهش مع بعض. ده الريلي. ادي الاطراف بتاعته. ادي طرف كويل وادي الكم وادي طرف الكويل التاني. وهنيجي هنا عند الطرفين دول. ده النورمال اوبن يعني نقطة مفتوحة، وده النورمال كلوز يعني نقطة مقفولة. تمام كده. دي كده اطراف الريلي. وهنحتاج 2 شاحن. ادي شاحن وادي شاحن. وهنحتاج كابل 220. وهنحتاج ادي نتاية وادي لمبة بدواية. تمام كده. دول طرفين النتاية ودول طرفين الدواية باللمبة ودول طرفين 220. وده الموجب والسالب بتاع الشاحن وده الموجب والسالب بتاع الشاحن التاني. هنبدأ بقى نوصل ازاي؟ هنشوف كده ونركز مع بعض عشان ما نتوهش مع بعض. تمام. هاجي دلوقتي في اول حاجة هعملها همسك الشواحن. ادي شاحن وادي شاحن. هاجي في الخارج بتاع الشاحن السالب هوصله بسالب الشاحن التاني، والموجب هوصله بموجب الشاحن التاني. وصلت السالب بالسالب والموجب بالموجب. هوصلهم فين بقى؟ هاجي طرفين السالب هوصلهم بطرف من اطراف الكويل في الريلي. تمام. وهاجي في طرفين الموجب بتاع الشاحن ده والشاحن ده انا موصلهم ببعض. هبدأ اوصلهم فين؟ اوصلهم على طرف الكويل التاني في الريلي.
كده انا خلصت من ايه، من الشواحن. تمام. طيب ده كده الخارج بتاع الشاحن. ال220 بقى هتروح فين؟ الشاحن طبعا بيركب فيه ال220 اللي هو ده 220 اهو، وده الخارج بتاعه. كده احنا عرفنا الخارج هنوصله ازاي. ال220 ده بقى هيوصل فين؟ شاحن منهم هيوصل في ال220 مباشرة. تمام. والشاحن التاني هيوصل فين؟ هيوصل في النتاية اللي جنب اللمبة. تمام كده. طيب كده انا خلصت من الشواحن. هنبدأ بقى نخش على النتاية واللمبة. تمام. النتاية هتاخد طرف من طرف اللمبة وهتروح فين؟ هتروح على طرف الريلي، على النورمال على النقطة المفتوحة. يبقى طرف من النتاية على طرف من الدواية بتاع اللمبة هتروح فين؟ هتروح على النورمال اوبن. هيتفضل معايا طرف من النتاية وطرف من الدواية، هنوصلهم برضو ببعض وهيروحوا فين؟ هياخدوا طرف من ال220. تمام كده. يبقى انا كده اتفضل معايا ايه؟ اتفضل معايا طرف من ال220. طرف ال220 اللي فاضل زي ما حضراتكم شايفين كده هيروح معايا على القم في الريلي. تمام. ليه بقى؟ علشان ال220 هيروح معايا على القم عشان لما الريلي يلقط ال220 تتصل بالنورمال اوبن، فالكهرباء تروح فين؟ تروح معايا على اللمبة وعلى النتاية. تمام كده. يبقى الشواحن زي ما قلت لحضراتكم، شاحن على النتاية والشاحن على ال220. الشاحن اللي على ال220 ده عشان ده اللي هيدي النبضة للشاحن التاني. فالشاحن التاني هياخد من النتاية اللي هي متوصلة بالجهاز او باللمبة، علشان اول ما ياخد النبضة من الشاحن ده يفضل ده متوصل له 220، فيفضل الريليه ملقط، فتفضل الدايرة شغالة. غير لما الكهرباء تقطع او الكهرباء ما تقطع وترجع تاني ما يشتغلش. ليه ما يشتغلش؟ لان الشاحن اللي بيديله النبضة مش متوصل في ال220. فهمنا كده يا اصدقاء الرسمة والدائرة. هنبدأ نجرب مرة اخرى. كده الكهرباء موجودة اهي. هبدأ اوصل الفيشة بتاعتي عادي. تمام. وهبدأ ادي نبضة بالشاحن اللي قلنا هيبقى متوصل في ال220. هدي نبضة كده وهفصل. ده كده اللي انا هعمله بعد كده. تمام كده الكهرباء شغالة معايا. هتيجي الكهرباء دلوقتي تروح كده. الكهرباء راحت اهي، المشترك فصل. تمام. هترجع الكهرباء تيجي بعد كده الجهاز ما يشتغلش معايا كده. الكهرباء جت اهي والجهاز ما اشتغلش. ما اشتغلش ليه؟ قال لما انا اجي واشغله اديله نبضه كده. هاجي اعطيله نبضه وهاجي شايل الشاحن تاني كده الجهاز هيفضل شغال معايا. تمام. تيجي الكهرباء تقطع. الكهرباء قطعت اهي والجهاز فصل معايا. الكهرباء جت الجهاز ما يشتغلش معايا قال لما اجي يوديله نبض، وهكذا. يبقى انا كده اللي شغلته. تمام. هي دي كده الدائرة يا أصدقاء. كده أرجو أكون قدمت معلومة بسيطة. لو استفدت من الفيديو ياريت لايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم إشعارات بكل جديد وبكل فيديوهاتنا الحصرية. شكرا ليكم واشوفكم في فيديو جديد.